مرحبا للكل، كيفكن حبايبي؟ اليوم ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم بدي اعمل انا وياكم طبخة محشي الكوسة باللبن. فلحتى نعملها اول شي بيلزمنا للحشوة. انا عندي الكوسيات نقرتهم وبدي احشيهم، فرح فرجيكم كيف طريقة الحشوة. عندي هون وقية ونص من اللحمة على الناعمة، وعندي هون كوب ونص من الرز غسلته وصفيته، بدي احطه فوق اللحمة. بنقلبهم نتفه. عندي هون معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة قرفة ناعمة. هون عندي معلقة صغيرة 7 بهارات. كمان هون سخنت لها للحشوة شوية من السمن، يعني شي معلقتين كبار من السمنة بتقولوا. اللي بحب يحط زيت مثل ما بده، بس أنا إجمالا بحط لها سمنة لأن بتطيبها. فبقلبهم هيك شوي مظبوط مع بعضهم حتى ينخلطوا اللحمة مع الرز والبهارات، ينخلطوا منيح. وهلا حبايبي من بعد ما حضرنا الحشوة بدي فرجيكم ليك الكوسيات انا نقرتهم من عشية، هي شكلهم. فرح فرجيكم كيف بحشيهم. ما بنحشي الكوسة لفوق على الاخر لانه هيك بالاكل بنصير منفذرة وبتصير يعني تنفذر معنا بالاكل. لازم نحشيها لمحل معين بهالطريقة. بنمد اصبعنا، بده يكون معها مدى هالقد لهون تقريبا. شفتوا كيف؟ ليكو بهالطريقة مثل ما حشيتها انا، يعني ما تكتروا لها كتير لحتى ما تتفزر معكم. فرح فرجيكم وحدة تانية، هي وحدة اكبر. انا عندي الكوسية شي كبير شي صغير، مش كلهم مثل بعض. وما قلت لكم انا كيلو من الكوسة عندي. بعد هيدي بدفع قلبها لانه واسع اسم الله، قلبها عريض. شفتوا كيف؟ بهالطريقة. بعد ما بحشي لكم وحدة فرجيكم اياها. هي شوفوا، هلا بحشي لكم هاي بعد، والباقي بكفي لحالي حتى لي ما نطركم كتير، بس انا لحتى لي خليكم تتعلموا للي ما بيعرف طبعا. شوفوا كيف
لهم دايما بنخلي مدى معها هالقد. يلا هلا بكفيهم كلهم حبايبي وبرجع لكم. وهلا حبايبي هون من بعد ما حشيت الكوسيات مثل ما شايفين خلصت حشوتهم. هلا بدي لكم انه انا قبل ما احطهم باللبن بسلقهم لشي مدة ربع ساعة 10 دقايق ربع ساعة هيك شي. فانا هون سخنت لهم مي وعم تغلي مثل ما شايفين، وبدي بلش سقط الكوسيات بقلبهم هيك. وبغطيهم هلا حبايبي هيك شوي، وبتركهم مثل ما قلت لكم 10 دقايق او ربع ساعه، بس هيك هالشي بسرع عمليه الاستواء للكوسه. فعندي هون لبن مثل ما شايفين، انا عندي 2 كيلو من اللبن حطيتهم بس بعد ما ولعت تحتهم. وبدي لكم انه بدي احط معهم نشا شي 3 ملاعق كبار مثل هو. هو للكيلو اللبن بيلزم نشا معلقه ونص، فانا عندي هون 2 كيلو حطيت لهم 3 ملاعق. بحركهم هيك شوي على البارد، وبحط لهم معلقه صغيره من الملح. بضل بحرك فيهم هلا على البارد شوي حتى يذوب النشا، لحتى ما يعمل لي تكتلات اللبن ابدا. يعني هيك لمدة شي دقيقتين وبوقف وبرجع بحطهم على النار. وهلا حبايبي من بعد ما حركت اللبن على البارد بحط النار مثل ما شايفين على الوسط، ما كتير طويلة، وبحط اللبن وببلش حرك فيه، وبضلي عم حرك فيه ليبلش يغلي اللبن. ما فيني اعمل شي قبل ما يبلش يغلي اللبن. فهلا رح فرجيكم، رح ضلني حرك وبس يبلش يغلي اللبن برجع فرجيكم كمان. وهلا حبايبي شوفوا كيف من بعد ما بلش يغلي اللبن عنا، شفتوا ضليت ايدي فيه بالتحريك لحتى بلش يغلي اللبن. شوفوا كيف بلش يغلي. فعندي هلا هون الكوسه اللي سلقتها كمان بدي اخذ منها مي. رح احط كوب هلا، واذا لزمني اكثر برجع بحط. هلا بشوف كيف سماكة اللبن عندي، شفتوا كيف؟ بعد بقدر احط كوب، يعني بتقدروا تحطوا كوبين من المي بس تكون المي سخنة، مش هيك انا باخد من مية الكوسة. رح احط كوب تاني حبايبي مثل ما قلت لكم. دايما بحط الكوب نتفة نتفة هيك. شفتوا كيف؟ ليكوا السمكة كيف لإله، شفتوا كيف؟ وهلا حبايبي لازم بلش سقط الكوسة. شوفوا كيف حبة وحبة. هلا هن ما استووا مزبوط، استووا نص استواء، بعد بدهم شوي، فلينخلطوا باللبن بكونوا استووا مزبوط. رح سقطهم كلهم بقلب اللبن وفرجيكم اياهم. اوكي هلا حبايبي هون على الجنب بدي اقول لكم انه انا نقرات الكوسه، يعني لما بنقر الكوسيات
النقرات كمان بطبخهم، فما بعرف انتو اذا بتكبون ولا بتعملون. انا اجمالا بعملهم ما بروحهم، فبعملهم متومه. فرح اعلمكم عليها هلا كيف. انا ولعت تحت صينيه وبدي احط لها شوي من الزيت النباتي، فنجان، وكمان بزيد لها شوي من زيت الزيتون بطيبها اكتر، يعني هيك شي معلقه كبيره. من بعد ما اترك الصينيه شوي تحمى، عندي هون قرات الكوسه اللي شايفينهم، انا بغسلهم وبصفيهم وبحطهم هلا على النار وبدبلهم، خليهم ليستووا. فحبيت اعطيكم طريقتي، بركي حتى لي اذا مثلا انتو ما بتستعملون او ما بتطبخون بتصيروا بتجربون بهالطريقه، بركي حبيتوها. فبتركهم هيك بقلبهم نتفه، وكل شوي بصير بقلب فيهم لحتى لي يدبلوا. هلا فرجيكم هن كيف بس يصيروا، وبعدين بقلكم شو بحط معهم. حبايبي بدي فرجيكم ليكوا كيف شفتوا كيف دبلوا عنا نقرات الكوسه اللي عملناهم. نتركهم هيك لحتى لي يصيروا بهالطريقه، ونحط معهم ثوم، يعني تقريبا حسين من الثوم، انا اللي عاملهم بهيدي اللي عندي. ومن بعد ما نكون قلبنا المتومه حطينا لها الثوم، هلا بدنا نحط لها رب الحل، معلقه مثل هي رب الحل، شفتوا كيف. بنحركهم حتى لي ياخدوا من نكهه الحر كمان، بنضل نحركهم هيك. مثل ما شايفين. حسب انتو قد ايه بتحبوا الحار، ممكن تكتروا لها وممكن تقللوا لها، يعني انتو كيف بتحبوا النكهة فيها، قوية ولا خفيفة، بيرجع لكم هالشي، بيرجع لكم لإلكم. فمنضل نقلبها هيك على بعض حتى تختلط كلها منا. وهلا فرجيكم اياها، بس بدي زيد لها كمان شوية ملح. بنحركهم وبنتركها هيك حبايبي لحتى تنشف مزبوط المي عنا، لتنشف ميتها مزبوط. هلا بس تنشف ميتها عنا مزبوط بفرجيكم هي بالاخر. وهي حبايبي المتومه اللي عملناها انا وياكم، شفتوا كيف نشفت المي عنا. بس هيك تصير بهالطريقه، شوفوها هيك خلص بتكون هيك صارت جاهزه، ما بدها اكتر من هيك، ما بتاخد كتير وقت يعني. فهلا بطفي تحتها بخليها جاهزه هلا. يلا. وهلا حبايبي هون ولعت الغاز، وعندي هون حطيت بالسمنه معلقه كبيره من السمنه، بدي ذوبها.
لانه هاي بالاخر بدي احطها على وجه اللبن. فعندي هون تقريبا 5 حصوص ثوم كبار، دقيتهم مع شوية ملح، بدي احطهم فوق السمنة وقليهم. هون حبايبي من بعد ما قلينا التومات بدي احط معهم معلقة كبيرة من النعناع اليابس. بحركهم هيك مع بعض وبطفي تحتهم. فعندي انا هون اللبن والكوسة صاروا جاهزين، بس لحتى حط التومات فوق منهم راح زيدهم شوي من اللبن لينخلطوا مع بعض. واقدر اشيلهم كلهم. شفتوا كيف؟ هيك حبايبي صارت جاهزة اكلتنا. منغطي عليها بس هيك لمدة شي دقيقتين لانه بنشوف الكوسة اذا استوى عنا خلص بتكون جاهزة. وهيك حبايبي هي المكونة اللي عملناها سوا انا وياكم، هيك شكلها اسم الله شو بشاهي. بتمنى انها تعجبكم يا رب وتجربوها. وهلا بدي فرجيكم اللبن اللي حضرناه سوا وبدي اسكبه انا وياكم. شوفوا كيف. الكوسة باللبن من أطيب الأكلات. والكل بحبها. بتمنى عليكم تجربوها لأنه أكيد رح تعجبكم. شفتوا اسم الله شكلها شو بشاهي. حط بعد وحدة ورح حط لبن على وجهها لفرجيكم كيف. شفتوا حبايبي كيف. ورح شيلكم وحده هلا بالصحن وفرجيكم كيف شكلها.
شيل وحدة فرجيكم. هاي الكوسة حط عليها شوية لبن، شفتوا اسم الله ليكوا قلبها مستوي وكتير طيبة. بتمنى انه تجربوها وتعجبكم وتدوقوها مثل ما انا هلا رح دوقها بعد شوي اكيد. ف بتمنى تعطوني رايكم بهالاكلات الطيبه اللي عملناها سوا انا وياكم اليوم. وحتى زيد هون بس وحده من الكوسه لحتى ببين شكلها احلى. ما تنسوني حبايبي اكيد باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم دايما كل شي جديد، وتعليق هيك مهضوم وحلو على ذوقكم ومثل قلبكم هالطيب. وعن جد بتمنى عليكم تجربوا هالاكلات لانه كتير رح تعجبكم وتطبقوها، واكيد بتطبقوها مثل ما انا علمتكم اياها رح تطلع كتير طيبه. فشكرا كتير لكم ولدعمكم لإلي ولتعليقاتكم الحلوه كمان. يلا باذن الله بشوفكم بشي جديد بعدين. يلا باي حبايبي.